Tendons la série d'exercices, les jmettes li kon fiha des exercices les deux cours. Action des solutions acides et basiques sur les métaux et test d'identification de quelques ions. Dans les bras la série خدمها على خاطرو راه غادي نخليها لكم في la description. Exercice 1. Une plaque de zinc réagit avec une quantité d'acide chlorhydrique en produisant un gaz incolore qui détonne à l'approche d'une flamme. Quel est le nom de la formule du gaz qui se dégage؟ يعني هنا شنو عندي le métal de zinc. زدت عليه l'acide chlorhydrique. عطاني واحد le gaz اللي كيعطيني واحد la détonation يعني واحد انفجار صغير يعني واحد الصوت فاش كنقرب ليه la flamme. Quel est le nom et la formule du gaz qui se dégage؟ إذا قلنا هاد le gaz c'est le dihydrogène. Le nom هو dihydrogène. Ou la formule chimique ديالو c'est H2 يعني فرقوا ما بين le nom ou la formule. 2. On ajoute à la solution obtenue des gouttes de soude et on remarque la formation d'un précipité blanc gélatineux. إذا هاد la solution obtenue يعني هاد المحلول اللي لقيناه شنو هو فاش كان عندي لو زنك وزدت عليه لاسيد كلوريدريك. قلنا فاش كنزيدو الزنك لاسيد كلوريدريك على الزنك كنشوفوا واحد لا ديسباريسيون بروغريسيف دو الزنك يعني كيكون واحد الاختفاء تدريجي ديال هاد الزنك. علاش؟ لان كيتحول لديزيون اللي كيكونوا في هاد لا سوليوشن. اذا قلنا لا سوليوشن اللي كنلقاو هو يعني هاد لا سوليوشن هما اللي كنزيدو عليه دي غوت دو سود. شنو كيتكون لي ان بريسيبيتي بلون جيلاتينو. حنا شفنا بالدرس ديال تيست ديدونتيفيكاسيون بان الا تكون لي بريسيبيتي بلون جيلاتينو راه هاد لا سوليوشن راه فيه ليزيون دو زنك. اذا دوني لو نون دو بريسيبيتي. اذا شنو غادي يكون هاد لو بريسيبيتي سي ليدروكسيد دو زنك يعني هو تفاعل ديال ليزيون دو زنك مع هاد لا سود. اذا ليدروكسيد de zinc. وشنو لا فورمول ديالو سي ZN OH2. On déduire le nom et la formule du l'ion détecté. إذا l'ion détecté هنايا c'est l'ion de zinc. و la formule ديالو c'est Zn2+. يعني هاد التفاعل الماء ديالو مع لا سود هو اللي كيعطيني هاد البريسيبيتي بلون جيلاتينو. 2. 3. Écrire l'équation de précipitation qui a lieu. يعني هاد البريسيبيتاسيون هادي نكتبو هاد التفاعل اللي عطاها لينا هادي. إذا شكون اللي كيتفاعل سي Zn2+ réagit avec OH- ولا نكتبو HO-. شنو كيعطينا؟ كيعطينا Zn. لان بويسك هنايا عندي دو شارج بوزيتيف يعني هنايا عندي واحد لا شارج نيجاتيف يعني خصني نضرب في دو وبالتالي OH غتكون هنايا دو. هذا هو البريسيبيتي اللي عنده واحد لا كولور بلون جيلاتينو. 3. Écrire l'équation bilan de la réaction du zinc avec la solution d'acide chlorhydrique. إذا نشوفوا هنايا راه في لو كور الثاني اما في هذه راه ليكواسيون اللي شفنا في لو كور الاول. علاش؟ لانه قالك لا رياكسيون دو زنك يعني الميتال ZN مع لاسيد كلوريدريك يعني H+ بلس Cl-. شنو كيعطيوني؟ هما قالوا لي في الاول شنو كيعطيوني ان غاز اللي قلنا ديهيدروجين H2 وكنديروا هاد السهم الفوق بلس هاد لا سوليوشن اللي فيها ليزيون دو Zn2+. c'est Zn2+ plus Cl- ونزيدو هنايا 2. اذا هنا بالنسبه لهاد ليكواسيون راها نون ايكيليبري بيسك هنايا عندي دو اتوم ديدروجين وهنايا ان اتوم ديدروجين وهنايا دو اتوم دو كلور وهنايا ان اتوم. اذا شنو كندير؟ كنضرب هنايا في جوج وبالتالي كتكون عندي واحد ليكواسيون اللي هي équilibrée. Exercice 2. Une solution d'acide chlorhydrique est versée sur la laine de fer. يعني كنكبو هاد لاسيد كلورهيدريك على لا لين دو فير هي صوف الحديد هو الجيكس اللي كنستعملو. شنو كنلاحظوا؟ l'émission d'un gaz avec la formation d'une solution verte.
Quel est le nom du gaz produit et comment le détecter؟ إذا هذا السؤال راه ديما كيتعاود هذا لو نون دو غاز. حنا عندنا غاز واحد، يعني فاش يعطيوكم هذا السؤال ما تضيعوش النقط ديالو يعني في الفرد ولا في الامتحان لأنه كيتعاود. هذا لو غاز قلنا هو لو ديدروجين. ما قالولناش هنايا لا فورمول ديالو، قالوا لنا كومون لو ديتيكتي، يعني كيفاش كنعرفوا بان هذا لو غاز هو لو ديدروجين. يعني كيفاش كنعرفوا يعني كنقربوا داك لا فلام ولا كانت واحد لا ديتوناسيون، يعني داك الصوت راه كنقول بان راه سي لو ديدروجين. اذا اون لو ديتيكت par la détonation. يعني داك الانفجار الصغير برودويت اللي كيوقع فاش كنقربوا ليه لا فلام. اذا اون بريزونس دو لا فلام. Deux, quels sont les ions responsables de la coloration de la solution en vert؟ يعني هاد لا سوليسيون اللي لقيناه فات فاش زدنا هاد لاسيد كلوريدريك على لو فار، شكون اللي خلى عنده داك اللون الاخضر؟ اذا حنا كنعرفوا لي زيون اف او دو بلس هما اللي كيتميزوا بهذا، يعني اللي كيعطيو لداك لي سوليسيون لا كولور فيرت. كيما بالنسبه عاوتاني الا كان لو كويفر كيعطي لا سوليسيون لا كولور بلو اكسيتيرا. Donc 3 donner le nom de la solution verte et sa formule chimique. إذن هاد لا سوليسيون لقيناه فاش زدنا لاسيد كلوريدريك على لو فير، وبالتالي هاد لا سوليسيون غادي يكون فيها اف او دو بلس، لان هاد لو فير راه كيبقى يعني بحال كيدوب في داك لاسيد كلوريدريك وكيتكون اف او دو بلس، وبطبيعه الحال كيكونوا لي زيون دو كلور. اذا شنو هو هاد لا سوليسيون فيرت؟ سي لو كلورور دو فار اللي كيكون عنده دو فار 2 لان عندي الفار 3. اذا الكلورور دو فار 2 اللي كيكون عنده لا كولور فيرت. علاش؟ لان كيكون هاد لي زيون اف او دو بلس. 4 écrire l'équation bilan de la réaction du fer avec la solution d'acide chlorhydrique. إذن في هذه الحالة راه ماشي l'équation de précipitation، فرقوا ما بيناتهم. دابا راه لو فار، إذن اف او بلس لاسيد كلوريدريك كيعطينا هاد لو غاز H2 بلس هاد لا سوليسيون فيرت اللي هي اف او دو بلس 2Cl موان. إذا بالتالي هذه هي l'équation ديال la réaction entre le fer et l'acide chlorhydrique. Exercice 3. On place dans deux tubes deux échantillons d'une solution aqueuse incolore et on effectue les tests d'identification des ions suivants. يعني شنو كيكون؟ كنشد واحد لا سوليسيون وكنديرو في دو تيوب، كل تيوب يعني كل انبوب غادي ندير فيه واحد لو تيست. في هاد يعني واحد الرائد، يعني واحد التجربه اللي غنكشف عليها، نكشف بها على واحد ليون. في لو تيوب الاول شنو كنديرو؟ on ajoute au premier tube des gouttes de solution d'hydroxyde de sodium et on remarque la formation d'un précipité blanc. يعني في الاول كنضيف لاسيد كلوريدريك ولا ليدروكسيد دو صوديوم سي لا سود، كنضيفوه لهاد لا سوليسيون شنو تكون لي بريسيبيتي بلون. اما في لو تيب الثاني شنو كندير؟ on ajoute des gouttes de nitrate d'argent et on remarque la formation d'un précipité blanc qui noircit en présence de la lumière. إذا شنو هما les ions détectés في تيست d'identification 1؟ بويسك هنايا ضفنا لا سود وعطاني بريسيبيتي بلون، اذا كنعرف بان هاد لا سوليسيون فيه لي زيون d'aluminium. اذا هاد لي زيون ديتيكتي سي لي زيون d'aluminium. اما في التيست الثاني راه يعني فاش كنضيف نيترات دارجون
شو كنلقى بريسيبيتي بلون كي نواسي en présence de la lumière. اذا كنعرف هذا راه واحد لو تيست d'identification des ions de chlorure. le nom du précipité, le nom de précipité يعني داك الراسب اللي كيتكون. هذا الراسب راه شكون اللي تفاعل. l'aluminium réagit avec داك l'acide la soude. اذا وغادي يتكون لي سي l'hydroxyde d'aluminium. اذا هنايا l'hydroxyde d'aluminium. بالنسبة l'équation de précipitation إذا شنو كاين l'aluminium réagit avec OH- les ions هاد les anions هذا cation هذا anion pour donner le précipité اللي هو Al. و puisque هنا عندي 3 charges positives يعني خص تكون 3 charges négatives إذا AlOH 3 c'est l'hydroxyde d'aluminium. إذا بالنسبة للتست الثاني ضفنا نيترات دارجون. اذا هاد الكلور مع من غادي يتفاعل مع هاد لي كاتيون دارجون سي وغادي يعطيونا البريسيبيتي ديال كلورور دارجون. اذا كلورور d'argent. L'équation de précipitation alors Ag+, même qui يتفاعل les cations مع les anions Cl- pour donner AgCl. إذن هذا هو le précipité de chlorure d'argent. De en déduire le nom et la formule de la solution aqueuse. إذن هاد la solution اللي درنا له هاد les deux tests لقينا بأن راه فيه ليزيون Al3+ وفيه ليزيون Cl-. إذا شنو غادي يكون هاد la solution؟ إذن غادي يكون سي le chlorure d'aluminium. لأن لقينا بأن راه كاين فيه Al3+ و Cl-. إذن le chlorure d'aluminium. Exercice 4. Une solution S de couleur bleue dont un précipité bleu après ajout d'hydroxyde de sodium et un précipité blanc qui noircit à la présence de lumière après l'ajout de nitrate d'argent. يعني واحد لا solution عنده واحد لا couleur bleue. فاش كنزيدو عليه l'hydroxyde de sodium كيعطيني واحد un précipité bleu. فاش كنزيد عليه نيترات d'argent كيعطيني واحد précipité blanc qui noircit à la présence de la lumière. هنايا quels sont les ions responsables de la coloration de la solution en bleu. يعني داك les ions اللي كيعطيو la solution هاد la couleur bleue c'est les ions de cuivre. La formule ديالهم c'est Cu2+. Identifier la solution S. puisque la solution S فزدنا عليه la soude عطانا واحد précipité bleu يعني هاد la solution contient les ions de Cu2+. فاش زدنا عليهم النيترات d'argent عطاوني واحد précipité blanc qui noircit à la lumière راه فيه هاد la solution راه فيه les ions de chlorure. وبالتالي شنو غادي يكون هاد la solution غادي يكون le chlorure de cuivre. إذن هنا le chlorure de cuivre. إذن هادشي علاش كيصلاح هاد لو كور d'identification. يعني كنعرفوا واحد لا سوليسيون ما كنعرفوش حنا مناش كيتكون وبهاد لي تيست اللي كنديروا كنعرفوا يعني كنكشفوا على داك لي زيون اللي كاينين في لا سوليسيون. يعني بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس راه كاملين غير الكور يعني قرا الكور ديالك و يعني ضبط داك لي زيكواسيون اللي عندك وغادي تخرج يعني التمارين بكل سهوله.